حتى كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا مشى مشى تكفؤا تكفؤا كانما ينحط من صبب. وجاءت عنده عجوز وقالت ان لي اليك حاجه فقال اجلسي في اي طريق للمدينه شئت اجلس اليك. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكره ان يقوم له الناس حين راوه كما جاء في الحديث الشريف. وكانوا اذا راوه لم يقوموا لما يعلمون من كراهيته لذلك وهذا كله من شان تواضعه صلى الله عليه وسلم ايها الناس التواضع صفة القلب فمن اظهر التواضع وفي قلبه العجب فليس ذلك من التواضع فان الله سبحانه وتعالى لا ينظر الى صور الناس ولا الى اجسادهم ولكن ينظر إلى قلوبهم وأعمالهم ولا تظهر الرياء على سورة التواضع فإن الرجل إذا قيل له هل أنت عالم كبير أو مفتي أعظم فلا يزيب بنعم صريحة بل يعلمه الشيطان هكذا أنا لست بعالم كبير ولكن الناس ينسب إلي بأني عالم كبير فهذا رياء أيضا على سورة التواضع عافانا الله عن ذلك وأختم كلامي على دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلني في عيني صغيرة وفي أعين الناس كبيرة وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته

Eia lakaun